السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم العقرب الأحمر من الأردن. تحية مني لكم جميعا، لكل المتابعين ولكل من أراد أن يتعلم العلم الحقيقي وأسرار علم الاستشعار. أتمنى منكم متابعة الدروس، لأنه سيتم نزول دروس مهمة جدا وستساعد على تطور علم الاستشعار، وستساعد على تطور الباحثين، وسوف تقفز قفزة نوعية نحو علم الاستشعار. وإن شاء الله ربنا سوف يرزقك. طبعا الأرزاق بيد الله، لكن ما سأتحدث عنه وهو كشف أسرار علم الاستشعار. أتمنى الكل أن يبقى متابع للدروس. الدروس جدا مهمة، سيتم طرح دروس مهمة، وحصرا آخر درس في سلسلة الدروس الأساسية، وبعدها سيتم طرح دروس ثانوية. أتمنى منكم متابعة القناة، ضغط على الاشتراك والمتابعة. كل الاحترام لكم. بداية سيتم عرض مقدمة بسيطة، حاولت قدر المستطاع أختصر من المعلومات من أجل بعض الأعضاء. بشكل عام، بداية المقدمة: شعار الين واليان، معناه السالب والموجب، الذكر والأنثى، الروح والجسد. حينما نتكلم عن الين واليان، نحن نتكلم عن الطاقة بشكل عام. أي طاقة في الكون طالما هناك سالب وموجب إذا لها قطب. ولتأكيد على كلامي، قال تعالى: ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. كل شيء في الكون له ذكر وأنثى، سالب وموجب، روح وجسد، سواء جماد أو كائن حي. الآية الثانية: بسم الله الرحمن الرحيم، تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. صدق الله العظيم. معنى الكلام: أي شيء هو سوف يسبح لله، إذا هو مسير للتسبيح لله، إذا هو يمتلك روح للتسبيح. لكن الفرق بين الجماد والحيوان، أو بين الجماد والكائن الحي، هو فقط حاجة واحدة، وهو وجود الحياة بشكل عام. إذا نستنتج من موضوعنا أن علم الاستشعار أو الطاقة الاستشعارية هي طاقة تمتلك أقطاب. وهناك أمر آخر سوف أشرح عنه باللقطة الثانية. هناك مسار للطاقة لكل شخص أو لكل كائن حي. يتم المسار من خلال السرة، مكان تكوين الإنسان. مكان السرة هو مركز الطاقة. مركز الطاقة إذا كان يدور باتجاه عكس عقارب الساعة، إذا قطب الجسد سيكون موجب، وإذا كان يدور مع عقارب الساعة سوف يكون سالب. طبعا هذا شيء وراثي، لا علاقة له بأنه طاقتك تتحول من السالب إلى الموجب أو من الموجب إلى السالب. طاقتك تبقى ثابتة. وسوف يتم الكشف عن قطب الجسد من خلال درس اسمه ربط الأسياخ بالكهرباء. هذا الدرس سوف يحدد قطب جسدك موجب أم سالب. طبعا نعود للقطة السابقة لأتحدث عن موضوع: هل أنت تناسب الفحص أم لا؟ قلنا هنا أن هناك روح وجسد. بالنسبة للكائن الحي، الروح لنقل العقل الباطن، والجسد هو جسدك. خلايا الجسد جميعها تنتج طاقة. طبعا هذه الطاقة هي تسمى الطاقة الكونية. إذا الطاقة الاستشعارية هي نفسها الطاقة الكونية، وهي نفسها التشاكرا، لكن الفرق بطريقة تسخيرها. نحن سنسخرها بالاستشعار، أصبحت طاقة استشعارية. أيضا يتم تسخير هذه الطاقة مثل ما يحصل في الرياضات القتالية، يتم تسخير هذه الطاقة لحمل أوزان ثقيلة أو إلى آخره. ليس موضوعنا، سوف نركز على موضوع الاستشعار. قبل أن نبدأ، لتعرف أنك سوف تنجح بالاستشعار أم ماذا؟ من خلال فحص الأسياخ واستخراج أقطابه. إذا استطعت استخراج أقطاب الأسياخ، إذا أنت شخص تمتلك طاقة جسدية عالية، وأنت شخص سوف تكون ناجح بالفحص. أما إذا كنت تمتلك طاقة روحية أزود من الجسدية، حينما تريد أن تستخرج أقطاب السيخ لن تستطيع استخراجه. معنى ذلك أن من يسيطر على الأسياخ ليس الطعم التي وضعته في باطن يدك، بل من يسيطر على السيخ فعليا هو العقل الباطن، ولذلك يمنعك من أن تستخرج أقطاب السيخ. وعملية الاستخراج بسيطة جدا ولا تحتاج لأي شروحات طويلة، لكن سأدعم لكم الشروحات بالصور. بداية قبل كل شيء قلنا أنا لكل شيء سالب وموجب، والطاقة الاستشعارية لها قطب. الآن بالنسبة للمغناطيس، من المعروف أن المغناطيس هناك له شمال وجنوب، سالب وموجب. إذا تتحرك الموجات المغناطيسية من الجنوب إلى الشمال. إذا لو قمنا بأي عملية لن يتغير قطب المغناطيس نهائيا. ونفس الشيء السيخ أو أي مادة صلبة، مستحيل أن يتغير قطبها، لها قطب استشعاري ثابت. يعني لو جبنا سيخ قمنا بطلاء طرف من أحد الجهات بالأزرق ومن أحد الجهات بالأحمر، وكانت حركة الطاقة فعليا بعد الفحص
الفحص من الجهة الحمراء إلى الجهة الزرقاء. مستحيل أن تختلف الطاقة وتتحرك من الجهة الزرقاء إلى الجهة الحمراء طالما السيخ كما هو ولم يتم صهره ولم يتم تشكيله. مسار الطاقة سوف يبقى من النقطة الحمراء إلى النقطة الزرقاء. إذا معنى الكلام إذا قمنا بقلب السيخ سوف يحدث انعكاس لمرور الطاقة، أي اتجاه سلبي. المواد اللازمة للتصنيع بسيطة جدا، سيخ نحاس أو معدن أو حديد، قطره يفضل هو 3 ميلي. لماذا؟ لأن الأسياخ التي قطرها كبير سوف تعمل عملية حمل زائد أثناء الفحص، وهذا الحمل سوف يجعل العقل الباطن أن يعمل، وذلك من خلال تفكيرك أن هناك وزن وتريد أن تنتظر لحركة الأسياخ. وفعليا لا يجب أن تفكر بشيء نهائيا وأنت تستخرج الأقطاب أو وأنت تقوم بعملية الفحص. مجرد تفكيرك هو يعطي أمر للعقل الباطن بالسيطرة على السيخ. أي إذا كان عندك نوعية معينة من الطاقة الروحية الزائدة، مجرد ما أن تفكر أن الهدف إلى اليمين سوف يتجه الهدف إلى اليمين ويتجاهل الطعم الموضوع بباطن اليد. طبعا عملية أنني أمسك سيخ ولا يوجد به طعم وأقوم بالفحص على معدن، هذا خزعبلات، هذا إيحاء أو ضمر، وهو سيطرة العقل الباطن، وهو نوع من البرمجة العصبية، والبرمجة العصبية هو نوع من غسيل المخ. فلذلك التجارب الميدانية هي فعليا ضارة إن لم تكن مستخرج أقطاب الأسياخ وتعرف ما هي القطبية الاستشعارية وتعرف ما هو علم الاستشعار وما هي الطاقة الاستشعارية. التجارب الميدانية ستكون ضارة لك، ولذلك خبراء الأسياخ مخطئون إلا من رحم ربي. هناك من استطاع أن يتوصل لشيء بسيط، مثلا اتجاه الهالة للشمال المغناطيسي تكون أكبر، أي يكون شكل الهالة بيضاوي ويمتد باتجاه الشمال المغناطيسي، وهو دليل آخر على ارتباط الطاقة الكهرومغناطيسية أو الطاقة المغناطيسية مع الطاقة الاستشعارية. إذا نحن متفقين أنه هناك روابط وثيقة، لكن الطاقة الاستشعارية ليست هي نفسها الطاقة الكهربائية وليست هي الطاقة المغناطيسية، هي شكل من أشكال الطاقة. الطاقة الكهربائية تتناسب طرديا مع الطاقة الكهرومغناطيسية، ولكن اسمها طاقة كهربائية وهذه اسمها طاقة مغناطيسية. ونفس الشيء الطاقة الاستشعارية تتناسب طرديا، كلما زادت الطاقة الكهرومغناطيسية زادت حساسية الاستشعار. وبالنسبة للأسياخ المجردة، الأسياخ المجردة إن تم استخراج أقطابها بحسب الشروحات التي سأشرحها لكم سوف تكون أنت أتممت 95% من صناعة السيخ المطلوب للفحص والمتوافق مع جسدك، وستكون البداية لك كخبير أسياخ. فقط الشرط الأساسي عليك استخراج الأقطاب. قلنا أن هناك قطب سالب للجسم وقطب موجب، وقلت لكم أن هذا القطب سوف يتم اكتشافه من خلال ربطه بالكهرباء، ودرس الكهرباء ليس وقته. الخطوة الأولى هو استخراج الأقطاب. طبعا سيتم شرح استخراج الأقطاب كالتالي. طالما أن الطاقة تتجه عكس عقارب الساعة، إذا هذا المخطط للذي قطبه موجب. طبعا في الأمر الواقع أنت لست بحاجة أن تعرف حاليا أنك موجب أو سالب، لكن أنا أشرح لكي تستوعب بشكل منطقي وعلمي. طبعا ملاحظة بسيطة، إن لم تفهم على كلامي الرجاء جعل عدة أشخاص أن يتابعوا الفيديو لكي يشرحوا لك، وخصوصا الذين لديهم معرفة بالفيزياء والكيمياء وعلوم الطاقة. فرجاء إن لم تفهم اجعل شخص يجعلك أن تفهم الموضوع، لأن هناك أشخاص سيفهمون الموضوع، معنى ذلك أن المشكلة من عندك. الآن قلنا أن هذا المخطط للشخص الذي طاقته موجبة. الآن سوف نمسك طعم، هذا طعم فخار وهذه جرة فخار الهدف. فعليا إذا كان السيخ من جهة الثني سالب ومن جهة الرأس موجب سوف يتجه مع الهدف. لو قمنا بثني السيخ، وكما قلنا الثني سوف يكون 5 سنتي ستدخل في المقبض، لو قمنا بثنيها إذا أصبحت جهة الثني هي الموجبة، وجهة الرأس وهي المنطقة التي تم تعديل الثانية إلى شكل مستقيم هي جهة السالب. سوف يحدث تنافر ولن يتجه إلى الهدف. للتأكيد على كلامي قلنا أن قطب الجسد هو موجب ورأس السيخ هو سالب، لكن جهة المقبض هي موجب. موجب زائد موجب يساوي تنافر. الآن بالنسبة للمخطط الذي قطبه سالب نفس العملية، هذا الشخص قطبه سالب واتجاه مرور الطاقة في جسده مع عقارب الساعة. هنا ممسك بطعم على المقبض، وهنا السيخ
مثني من الجهة الموجبة ومستقيم من الجهة السالبة سوف يتجه مع الهدف، لأن قطب جسده سالب، إذا الرأس يجب أن يكون سالب. وبينما إذا تم قلب السيخ، أي تم ثني الجهة المستقيمة ووضعه بالمقبض وإمساك الطعم بباطن اليد وتعديل الجهة الموجبة وجعلها مستقيمة، سنلاحظ أنه يتجه عكس الهدف. ودليل آخر على كلامي، قلنا أن من تكون طاقته مع اتجاه عقارب الساعة سوف يكون سالب، سالب مع سالب سوف يحدث تنافر وهو اتجاه عكس الهدف. وختاما لهذا الموضوع بالنسبة للشروحات المصورة، سأنتقل إلى مثال ميداني بسيط. سوف أمسك سيخ وأقوم بعملية استخراج الأقطاب أمامكم لتتضح الصورة. بناء على ذلك سوف أقول لكم عدة أمور أساسية أرجو الجميع أن يلتزم بها. يجب أن يكون المقبض إذا كان معدني معزول. لماذا؟ إذا تم عزله عندك تب لاصق، أي شيء مادة بلاستيكية يتغلف به، هذه المادة تقوم بإعطاء إشارة شبه صفر، أي حينما أمسك المقبض وأريد أن أفحص فراغ لا داعي أن أمسك طعم، فقط المقبض الذي يكون معزول هو الذي يتجه لك للفراغ، لا داعي لإمساك ولاعة مليئة بالغاز سوف يتجه إلى جرة الغاز 100%. بالنسبة للأمر الآخر، إذا لم تستطع أن توفر مقبض معدني بإمكانك أن تستعمل المقبض البلاستيكي. طبعا كيفية تصنيع المقبض هذه لك حرية كاملة في التصرف فيها. سوف يتم فتح استفسارات أي شخص لديه مقبض يريد أن يستشيرني به، يضعه في الجروب بمنشور، وسوف أقوم بقبول المنشور شخصيا، وسوف أجيبك أمام الأعضاء هل مقبضك ممتاز أن تضع عليه سيخ أم لا. لك حرية التصنيع للمقبض، ولكن بالنهاية يجب أن تعزله. أتمنى التركيز في هذه المعلومة. ولا يجوز نهائيا أن تقوم بفحص معدن أو فحص أي مادة ولا تمتلك طعم لها، هذا اسمه إيحاء. أنت توحي نفسك أنك الآن أن قمت بضرب السيخ 5 مرات بالحائط أو ضرب الأسياخ ببعضها مرتين 3 4، إذا أنت الآن ستفحص فراغ، هذا اسمه ضمر، وهو يشبه تماما التنجيم، أو هو نوع من التنجيم فعليا. أنت تنجم، أنت الآن تريد أن تبحث عن فراغ، اضرب السيخ 5 مرات، إذا السيخ سوف يتجه أي اتجاه عشوائي عن طريق العقل الباطن. إذا أنت الآن اتجهت إلى هذا الاتجاه، حتى لو كان صحيح أو خاطئ أنت اتبعت علم من علوم العرافة أو الكهانة. فالضمر أمر خطير، الالتزام به حتى لو كنت تدري أو لا تدري الأمر خطير جدا. لذلك يجب أن تكون علمي ومنطقي وتعرف أن هناك شيء اسمه استخراج الأقطاب، أي استخراج الاتجاه الصحيح للأسياخ التي تريد أن تصنعها. بعد ذلك نتجه للدروس الأخرى التي هي تقوم بتطوير الأسياخ. والآن سأنتقل معكم إلى الاستخراج الميداني للسيخ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعود معكم بالنسبة للتجربة الميدانية لكيفية استخراج الأقطاب. هذا سيخ كما ترون، طبعا هذا سيخ جاهز مستخرج أقطابه، لكن سوف أعيد العملية أمامكم. بالنسبة لقطب جسمي فهو موجب بعد الفحوصات الأولية بالنسبة للرفع بالكهرباء فهو موجب. إذا ننطلق من السالب، هاي المنطقة سوف تكون سالب، وينتهي رأس السيخ بالموجب. إذا أنا موجب سوف أغذي، لأنه سوف تتحرك الإشارة هكذا سوف تمشي بالسيخ. الطعم هي مسامير أو معدن، هناك مجموعة من المسامير يفترض أن يتجه السيخ عليها أو يتنافر عنها، يعني واحد من الاثنين. تمام. يوضع الطعم بباطن اليد، وهذا مقبض بلاستيكي. تمام. وسوف نقوم بالفحص. إذا اتجه للهدف. الآن أمامكم سوف أقوم بتعديل السيخ. وسوف أثنيه من الجهة الأخرى. ماذا سوف يحصل؟
لاحظ، السيخ يبتعد عن الهدف. سوف أقوم بالتقريب منه. يبتعد عن الهدف. هذا موضوع التنافر. أصبح هناك تنافر. الآن سوف أحضر هذا سيخ مستخرج أقطابه جاهز، سوف أستخدمه. اتجه فورا. لاحظ، أبتعد. سوف يلحق، لكن سوف يبتعد هذا السيخ عن الهدف. سوف أقوم بإعادة السيخ لوضعه السابق. طبعا يفضل الفحص على فخار، حاليا لا يوجد فخار لدي. لاحظوا، اتجه للهدف. وهذه تجربة ميدانية من أجل سهولة تصنيع السيخ. وعليكم فقط إحضار سيخ. هذا السيخ طبعا 3 ميلي ونص أو 2 ميلي ونصف أستخدمه. عفوا 3 ميلي أو 2 ميلي ونص. هذا السيخ صنعته، كنت في رحلة وطلبوا مني بعض الأصدقاء أن أقوم بالفحص. أحضرت السيخ. كان هناك مجموعة من لفة الأسلاك الخاصة بالشيء. قمت بأخذ قطعة منه واستخرجت الأقطاب وصنعت مقبض من نفس لفة الأسلاك. طبعا بعد ذلك كان هناك قطعة ماسورة، وضعت لفة الأسلاك داخلها ووضعت السيخ. طبعا يفضل أن يكون المقبض احترافي ومصنوع بطريقة جيدة من أجل سهولة الفحص بالنسبة للمبتدئين. بالنسبة لي أنا أستطيع أن أفحص تقريبا على أي مقبض، على أي جهاز، بحسب كمية الطاقة المبعوثة من الشخص، لأن الفاحص يمثل بطارية. أنت بطارية الجهاز السيخ، أنت التي تغذيه بالطاقة. إذا بطاريتك قوية سوف يكون حركة الأسياء الاستجابة سريعة. العامل النفسي يؤثر في الموضوع. عدة عوامل ستعيق البحث. ويعطيكم العافية وتحياتي لكم.